السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ ان شاء الله كنا بخير. في الفيديو ده ان شاء الله نرجع مع بعض على شابتر 5 في مادة المانجيريال اكاونتنج. شابتر 5 كان فيه كذا بوينت اساسية. اول حاجة ميزنا من relevant و irrelevant. هو relevant variable و irrelevant fixed، وما عدا اجزاء اللي هي النيو fixed cost والحاجات دي كلها، والافويدابل الحاجات اللي احنا عرفناها دلوقتي الحمد لله. وخدنا 3 بوينتس اساسيين في الشابتر: سبيشال اوردر، وده يعني كده يكون اهمهم. مش شرط ان ده يجي في الامتحان، بس ده اللي بيتكرر اكتر، بس ممكن يجي عادي تارجت كوست او برايسنج بتاع المارك اب اي حاجة. اول حاجه السبيشال اوردر كان غالبا بيديك الانكم ستيتمنت في الاسئله المقاليه الطويله على شكل ال absorption او اللي هي contribution margin income statement، اللي هي sales revenue minus الكوكس، يديك gross profit minus operating، يديك net income. كوكس دي بتبقى شامله ايه؟ جزء variable وجزء fixed. طب الاوبريتنج دي شامله جزء variable وجزء fixed. قال لك لا، ما ينفعش معانا الكلام ده، احنا ناس دلوقتي managerial accounting محتاجين نقسم الفاريبل لوحده والفيكسد لوحده عشان نعرف اخد الديسيجن بتاعي. ليه تفصل الفاريبل عن الفيكسد؟ لان الديسيجن بتاعك بيكون مبني بشكل اكبر على الفاريبل، هي اللي ريليفنت بالنسبه لك. فانت بتجمع الفاريبل كلها لوحدها والفيكسد لوحدها. خلاص اتعلمنا طريقه الفاريبل انكم ستيتمنت وحفظناها. طبعا الفاريبل كوكس ممكن تقول عليها ايه؟ فاريبل مانيفاكتشرنج. والفاريبل اوبريتنج ممكن تقول عليها فاريبل سيلينج. طب التوتال فيكسد كوست ممكن تقول عليها، ممكن تقول على الفيكسد ام او اتش دي فيكسد مانيفاكتشر، طب فيكسد اوبريتنج دي فيكسد سيلينج ادمنستريتيف. سمي المصطلح اللي انت عايزه. عايز هنا حتى تقول فيكسد كوست كوكس اي حاجه، انت حر براحتك خالص. مثلا المثال ده من اول الامثله اللي حليناها خالص بدري. فكان مديني فول كاباسيتي بكذا، يونتس بكذا، سيلينج ادمنستريتيف اللي هي دي شامله جزء فيكسد وجزء فاريبل. فقال لك التوتال بتاع 50000، 15000 منها فيكسد، يبقى الباقي 35000 فاريبل. بقسمها عشان اعرف احط فاريبل لوحدها وفيكسد لوحدها. مانيفاكتشرنج نفس الكلام، بيقول لك 200000، 40% منها فيكسد يبقى 60% فاريبل. الفاريبل كوكس 60% من ال 200000، والفيكسد كوكس او فيكسد ام او اتش فيكسد مانيفاكتشرنج انت حر، يبقى 60% 40% من 200000. سيلينج برايس العادي $30 بير يونت. السبيشال اوردر بيكون فكرته ايه؟ دلوقتي بتبيع بسعر معين، بتديك وتبيع بسعر معين. فيجي حد يقول لك ايه رايك اشتري منك عدد يونتس معينه مقابل سعر كذا، والسعر ده عاده بيكون اقل من السعر اللي انت بتبيع بيه. ويقول لك مثلا حط يديني يعني يبقى سبيشال اوردر بيبقى فيه حاجه مميزه كده تميزه. مثلا يقول لك حط لوجو كذا، حط ما اعرفش ايه. يعني هيغير السعر اللي انت بتبيع بيه ويحط تفصيله انت مش بتحطها لما تيجي تبيع. ما علينا من التفاصيل السيريتيكال دي، نظري ما تهمنيش دلوقتي. يهمني ان السبيشال اوردر بيبقى ايه؟ نمبر اوف يونتس، ودي سيلينج برايس. بقرر على اساس ايه اكسبت ولا ريجكت السبيشال اوردر. لو هيزود لي النت انكم يبقى اكسبت، هيقلل النت انكم يبقى بلاها ريجكت. احنا كده قلنا اول نحول من طريقه الكونتريبيوشن مارجن او اللي هي ابسوربشن ميثود، نحولها نخليها فاريبل ميثود. ازاي؟ مديني كوكس كلها على بعضها 200000، بيقول لي جزء منها كوكس دي اللي مانيفاكتشرنج كوست، بيقول لي جزء منها 40% فيكسد. يبقى اجيب الجزء الفيكسد 40% من ال 200000 هتساوي اللي هي فيكسد ام او اتش هتساوي 80000. الفيكسد ام او اتش دي فيكسد الوحيده اللي في المانيفاكتشرنج، عايز تقول عليها فيكسد ام او اتش، فيكسد كوكس، فيكسد مانيفاكتشرنج، اي مصطلح انت تحبه. وبعدين ال 60% باقيين اللي هي 200000 ناقص 80000 اللي هي 120000، دي كده هتبقى فاريبل كوكس، هي فاريبل مانيفاكتشرنج. او عايز تقول 200000 60% انت حر براحتك. طب خد بالك بقى، هنا في الحل بنبني على اساس البير يونت، بنبني الحل بتاعنا على اساس البير يونت. فلازم تحسب في الفاريبل البير يونت. الفيكسد بالنسبه لك irrelevant، لكن بتحسب الفاريبل بير يونت لان البير يونت بتبقى ثابته. فلما تيجي تعمل سبيشال اوردر تضرب البير يونت في النمبر اوف يونتس الجديد اللي عايزه، اللي هو عايزه. عايز يشتري نمبر اوف يونتس كذا، فانت هتبص على الفاريبل، فهتستخدم البير يونت ان البير يونت بتبقى فيكسد. احنا عارفين البير يونت بتبقى ثابته كونستنت، يعني كان النمبر اوف يونتس فاريبل بير يونت بتبقى كونستنت، الا اذا هو قال لك اعمل لي تشينج عليها. ممكن يقول لك هتزيد بكذا، ما اعرفش كذا هتزيد بكذا وهكذا. انت بتمشي بيطبق اللي هو بيقوله، طبق اي سيناريو هو بيقوله. عشان كده السبيشال اوردر بتبقى مفتوحه شويه، لانها حاجه زي سيناريوهات عامله زي مثلا حته الدروب الايد اللي هي اسئله شابتر 6 وهكذا. نرجع تاني لموضوعنا. هنجيب بير يونت فاريبل كوكس، هنجيب الفاريبل كوكس كلها على نمبر اوف يونتس. نمبر اوف يونتس انهي؟ مش بتاع السبيشال اوردر، لا، دلوقتي بتاع العادي خالص. احنا دلوقتي بنحسب الحاجات العاديه خالص، النمبر البير يونت العاديه اللي هي 10000. جبنا البير يونت، وبعدين هنعمل نفس الكلام في الاوبريتنج كوست اللي هي سيلينج ادمنستريتيف. بيقول لي 50000، 15000 منها فيكسد، يبقى الباقي 35000 فاريبل. اقسمها على النمبر اوف يونتس اللي هو 10000، هو ده هيديني البير يونت. وبعدين تعمل 3 خانات. وفي الغالب في الامتحانات عشان ما يقعدوش يرتوا ويعجنوا كتير، او عشان ما يعني ايه الامتحان عايز يقيس فهمك من غير لا وعجن، فبيجيب لك جزئيه السبيشال اوردر بس تعملها لوحدها. ده نسبه كبيره يعني، بس ممكن تحتاج تعمل كله، الله اعلم. بنعمل شكل الانكم ستيتمنت زي ريفينيو ماينس توتال فاريبل كوست، نقسمها فاريبل كوست وفاريبل اوبريتنج، ويساوي كونتريبيوشن مارجن ماينس توتال فيكسد كوست، نقسمها فيكسد ام او اتش اللي هي فيكسد مانفاكتشر، وفيكسد اوبريتنج او فيكسد سيلينج ادمنستريتيف هيساوي نت انكم.
وبعدين نحط هنا اليونت بير يونت كوست كلها. احنا قلنا ويزاوت سبيشال اوردر نمبر فينس كام؟ نمبر فينس من غير سبيشال اوردر كان 10000. طب سبيشال اوردر عرض عليا اشتري مني 2000 يونتس. ماشي حلو. يبقى بقسم ويزاوت سبيشال اوردر واكتب تحت النمبر اوف يونتس واقسم خانه توتال وخانه يونت، خانه بير يونت وخانه توتال. نفس الكلام على سبيشال اوردر، خانه بير يونت وخانه توتال. وبعدين اجيب التوتال اللي هو الويزاوت بلس السبيشال اوردر. بعدين بتحط البريونت، تبدا دايما بالبريونت. هنا حطيت البريونت في السيلز ريفينيو. ايه هو السيلز ريفينيو بريونت؟ سيلينج برايس. سيلينج برايس اللي هو من غير سبيشال اوردر اللي هو كان 30. سيلينج برايس $30 بريونت. وبعدين هتحط البريونت فاريبل كوجز اللي هي كانت كام؟ طلعناها ب 12. البريونت فاريبل اوبريتنج. بجيب بريونت كونتريبيوشن مارجن بريونت فيكسد؟ لا، هي بالنسبه لي irrelevant، مش مرتبطه بقراري. فمش هحسب لها اصلا، مش هبص عليها في السبيشال اوردر الا اذا هو قال لي هنشتري حاجه جديده هنحتاج عشان السبيشال اوردر، هنشتري حاجه مخصوص سبيشال تول ما اعرفش ايه، وقتها تضيفها. سبيشال ايكويبمنت ايا كان، يعني نيو ايكويبمنت عشان خاطر السبيشال اوردر، اي حاجه من الحاجات دي اللي هي حاجات بقى النيو فيكس كوست والافويدبل والجو ده. وبعدين بتجيب التوتال. يبقى 30 سيلز ريفينيو يساوي ايه؟ 30 تايمز 10000. $30 اللي هي بريميوم تايمز 10000. وبعدين هتجيب التوتال فاريبل كوكس، فاريبل كوكس كلها، ال 12 تايمز 10000. وهنا 3.5 تايمز ال 10000. تجيب السيلز ريفينيو ماينس الفاريبل كوكس اللي هي فاريبل كوكس وفاريبل اوبريتنج الاثنين، هيطلع معاك كونتريبيوشن مارجن. وبعدين بنحط هنا فيكسد كوست عادي، مش بنحطها في السبيشال اوردر. لكن قبل السبيشال اوردر انت عايز تحسب النت انكم بتاعك عادي، بتحط فيكسد كوست عشان توصل للنت انكم. ففيكسد كوست يعني احنا طلعناه، احنا قسمنا جزء فاريبل وجزء فيكسد. الفيكسد كوكس والفيكسد اللي هي فيكسد ام اتش، والفيكسد اوبريتنج هيديك النت انكم. ده كده من غير سبيشال اوردر. طب السبيشال اوردر دلوقتي احنا ليه مش بنحط الفيكسد كوست لما نيجي عند السبيشال اوردر؟ ما ي... انت مثلا لو بتدفع ايجار، السبيشال اوردر يخليك تدفع ايجار زياده؟ لا، ما هو نفس ايجار المصنع. لو بتدي مرتبات للعمال هيخليك تدي مرتبات زياده؟ لا، الا اذا هو قال لك لو انت كده كده انت عندك مكان، مش هتروح تشتري مكان مخصوص. الا اذا هو قال لك بقى بشكل خاص ايه، هنضطر نشتري مثلا سبيشال تول زي ما قلت لك، سبيشال ايكويبمنت، وقتها بنضيف الفيكسد كوست. لكن مش بنضيفها لان هي مش هتاثر على المقارنه، مش هتاثر على القرار بتاعي، ان احنا كده كده اصلا بندفعها خلاص. يعني انت فهمت، كده كده في كل الاحوال هتدفع فيكسد كوست بالسبيشال اوردر او من غيره. فعشان كده في خانه السبيشال اوردر مش هنضيفها لانها مش هتاثر على الديسيجن بتاعي. وبعدين استفدت ايه لما حطيت البريونت؟ عشان لما تيجي تحسب السبيشال اوردر بيكون مبني اصلا على البريونت. هو اول حاجه السيلز ريفينيو بريونت بتاعت السبيشال اوردر اللي هي السيلينج برايس، بس التعميم بقى بتاع السبيشال اوردر خد بالك اللي هو ايه 19. فهنا يبقى 19. وبعدين الفاريبل كوكس بريونت وفاريبل ويتنج بريونت هيفضلوا زي ما هم، طالما قالكش ان حاجه زادت في البريونت فاريبل تفضل زي ما هي. ننزلهم زي ما هم ونضربهم في نمبر اوف يونتس بتاع السبيشال اوردر عشان نجيب التوتال. نضرب كل واحده في نمبر اوف يونتس نجيب الكونتريبيوشن مارجن. في اي فيكسد كوست زياده اتعدلت؟ قال لك هنحتاج نتكلم فيكسد كوست زياده عن اللي احنا كده كده بندفعها؟ لا، مفيش. ما قالش في السؤال اي سيره فيكسد كوست ولا افويدبل ولا نيو ولا اي حاجه من الحاجات دي. فخلاص نعمل 7000 ماينس 0 تطلع ب 7000. ده كده بوزيتيف، معناه ان السبيشال اوردر بتاعك هيزود لك النت انكم ب 7000. دي زياده في النت انكم ب 7000 نتيجه السبيشال اوردر. فمن غير ما اجيب التوتال افتر تشينج، او التوتال بقى اقصد التوتال بتاع without بلس السبيشال اوردر، هو التوتال بعد السبيشال اوردر with سبيشال اوردر ايا كان سميه زي ما تسميه. ممكن تقول with سبيشال اوردر براحتك. وده ممكن يتقال عليه ريجولار داتا. ريجولار داتا اللي هي من غير السبيشال اوردر. المهم قبل ما اجيب التوتال، انت عارف ان النت انكم كده هيزيد بمقدار 7000، ولو هو لوس يبقى اللوس هتقل ب 7000 وهكذا. فلو بصيت مجرد ما تبص على الكولم ده، مجرد ما تبص على ده تعرف تقول لي حتى لو ما كناش عملنا الاولين دول. طبعا لما كل انت بتعمله بس، ولو امسك كده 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 تعمل خطوات على حسب الجيفن. تعرف تقول لي تقبل ولا لا تقبل طالما طلع معاك نت انكم. فاوقات بيديك الفاريبل، حاجات الفاريبل بليون جاهزه من غير بقى ما تقعد تضطر تحسبها واللفه دي كلها. يقول لك عايز تقبل ولا ترفض السبيشال اوردر، خلاص اكتب الخانه بتاعت السبيشال اوردر وبس على كده، من غير ما تكتب الرغي ده كله. وهوريك ازاي امتى تحل بالسبيشال اوردر على طول وامتى تحل بالخطوات دي. طالما معاك الجيفن اللي يخليك تحل بالخطوات، معاك السيلينج برايس بتاع السبيشال اوردر، معاك الفاريبل بريون اللي هو اصلا من غير السبيشال اوردر، ومعاك النمبر اوف ينس اللي هي من غير السبيشال اوردر، فخلاص يبقى حل بالخطوات كلها واعمل الجدول الكبير ده كله. افرض انت مش معاك اصلا مثلا السيلينج برايس اللي هو من غير without السبيشال اوردر، انت مش هتعرف اصلا تجيب الانكم ستمنت بتاعته. فخلاص ابدا بخانه السبيشال اوردر بس. وهنشوف دلوقتي امثله على ده، بس انا بفكرك بالسبيشال اوردر كان بيتحل ازاي. التوتال في الاخر سهل، هتجمع التوتال ده مع التوتال ده.
وخد بالك لما تيجي تجمع الكوست فانت بتقول 120,000 بلس ال 24,000، ده تكلفة على تكلفة. فما ما تعملش بقى ماينس، يا اما تحط دي نيجاتيف مع نيجاتيف ماشي عشان تطلع نيجاتيف، يا اما بقى بلاها لو هتلخبطك اعمل 120,000 على الكالكوليتر بلس ال 24,000 عادي خالص. طب كده الديسيجن بتاعك ايه؟ لو بصينا على التوتال بعد كده اللي هو افتر او التوتال ويز سبيشال اوردر، هيبقى 57,000 اللي هو 50,000 زائد ال 7,000. يبقى كده اكسبت السبيشال اوردر. ليه؟ لان النت انكم هيزيد بمقدار 7,000. من اول ما بصيت على دي كده عرفت خلاص انها اكسبت. طب ايه التريكات اللي كانت بتبقى موجوده؟ تلاقيه بيقول لك هنشتري مثلا كومنت معينه تول معينه، تلاقيه بيقول لك ان الكوميشن هتقل، هيحصل لها معرفش ايه، فاريبل كوست هتقل، فاريبل كوست هتزيد. لو قال لك نتيجه سبيشال اوردر فاريبل كوكس بير يونت هتزيد، خلاص يبقى اعمل سبيشال اوردر. هنحتاج مثلا حاجه للوجو بير يونت، ففاريبل كوكس هنزود عليها الفاريبل بير يونت اللي احنا كنا بنحسبها في الطبيعي، نزود عليها الجزء اللي هو نتيجة السبيشال اوردر عشان تحسب الفاريبل بير يونت اللي هتتحط في السبيشال اوردر. مش هتحط نفسها بقى هنا هتزيد تتغير. افرض قالك مثلا السبيشال اوردر مش هيبقى عنده كوميشن، تحسب الكوميشن بكام وبعدين تشيلها، وهكذا. وايه الافكار بقى احنا قايلينها في الشرح الحمد لله. فحاول اجري على افكار الامتحانات. نجري في ايه تاني. سؤال زي ده على سبيل المثال، وده من الأسئلة برضه اللي بتظهر في الامتحانات، يقول لك سبيشال مود أو سبيشال تول، أداة خاصة، حاجة خاصة بالسبيشال أوردر، معدات خاصة للسبيشال أوردر. مديك هنا السيلينج برايس اللي هو من غير السبيشال أوردر، لا. مديك نمبر اوف من غير السبيشال أوردر، لا. مديك الديتيلز بالظبط على قد السبيشال أوردر. لما تيجي تعمل له كل بتاع السبيشال أوردر بس على كده، من غير رغي كتير. طلع معاك بوزيتيف يبقى اكسبت السبيشال اوردر. ليه؟ عشان النت انكم هيزيد بالمقدار ده. طلع نيجاتيف يبقى ريجكت السبيشال اوردر. النت انكم هيقل بالمقدار ده. لو كانت نيجاتيف يبقى تقول ريجكت من النت انكم decreases by 5400 لو كانت نيجاتيف يعني. لما تيجي تجيب الفاريبل كوكس باليونت بتعمل ايه؟ هتجمع الفاريبل كوكس كلها. هتحط معاها الفيكسد؟ لا، الجزء اللي تحت ده مش هنحط، هو الجزء اللي فوق بس. باكد عليك احنا مش بنحط الفيكسد باليونت. تعالى نحل بقى شويه اسئله على السبيشال اوردر، وبعدين نرجع على التارجت كوستنج قبل ما تتوه مني في السبيشال اوردر. التارجت كوستنج ما قابلنيش عليها اسئله في الامتحانات بصراحه، ولا هي ولا الماركب. بس هراجع معاك فكرتها سريعا، وعندك فيديو شرح بقى للديتيلز وتفاصيل زياده. السؤال ده بيقول لي في كومباني في العادي بتنتج 1 مليون يونتس بير مانث، وعند الليفل اوف برودكشن ده at this level of production the cost per unit are as follows. مديني cost per unit: direct material ب 600 per unit، والليبر ب 348، وهكذا، والفاريبل ام او اتش. بيقول لي ان التوتال فيكسد كوست 10,000. ما ادكش التقسيمه ليه؟ انت في السؤال ده هتعمل على قد السبيشال اوردر بس، ما ادكش تفاصيل تعرف تعمل بيها without سبيشال اوردر، فانت مش هتأثر عليك كده كده. هتأثر عليك انت لما يقولك انه اشترى فيكس كوست جديدة في avoidable new fixed cost والحاجات دي كلها. the company has received a special order for 100 units. البرايس بتاعها ايه؟ ده كده البرايس بتاع السبيشال اوردر، وده عدد units. it would also require، يبقى ده كده السبيشال اوردر اول ديتيلز تابعة. وبعدين بيقولك هتحتاج برضو سبيشال تول تكلفتها 4000. دي كده نيو فيكسد كوست بسبب السبيشال اوردر، دي هتضاف. يعني احنا قلنا في العادي بنسيب فيكسد كوست فاضيه في السبيشال اوردر، هنا لا، هضيف ال 4000 دي عشان خاطر دي تكلفه خاصه بالسبيشال اوردر. لو ما كناش عملنا سبيشال اوردر ما كناش هنكرف. اول حاجه محتاجين ايه؟ كنا محتاج نحسب الفاريبل كوست بير يونت، مش كلها، اللي هي فاريبل مانيفاكتشرنج كوست، وبرده فاريبل سيلينج ادمنستريتيف. هل هنا في اصلا فاريبل سيلينج ادمنستريتيف؟ مش مديني تفاصيل عن الفاريبل سيلينج ادمنستريتيف. انت بتاخد الفاريبل بير يونت على قد اللي موجود. لو كان في موجود سيلينج ادمنستريتيف كنت زودت عليها سيلينج ادمنستريتيف. يبقى ال variable manufacturing per unit، كتبناش ليه selling administrative أو operating لأنها مش موجودة أصلا. دي كده اللي هي variable costs. نجمع كل ال variable cost per unit 600 plus direct labor 348 plus variable MOH 32 equal. تجمعهم وتشوف مجموعهم كام. طبعا لو كان في variable selling administrative كنت حطيتها في خانة لوحدها، بس كنت هتضيفها برضو عادي، تطلع 980. دي كده ال variable manufacturing per unit. بس كده نعمل الجدول بتاع سبيشال اوردر؟ لا، لسه في خطوة. ايه؟ توضح بس ان في new fixed cost اللي هي special tool for special order. for special order
هتساوي كام؟ مديها لي 4000، فهتبقى 4000. وبعدين تعمل الجدول بتاع سبيشال اوردر، مش هنعمل بقى ويزاوت وبعدين توتال والكلام ده كله، لا انت هتعمل هي خانة سبيشال اوردر بس بالشكل ده كده. هنا نقول كده ده السبيشال اوردر، النمبر اوف يونتس بتاعتها كام؟ كنا قايلين سبيشال اوردر فور 100 يونتس. طب ليه ما عملناش تاني التوتال؟ انت مش هتعرف تعمل انكم ستيتمنت بتاعته، هتعرف تحسب سيلز ريفينيو، مش مديك سيلينج برايس، ومديك يونتس اللي هي العاديه في العادي، ماشي تمام، ده اللي هو وزارة سبيشال اوردر، بس مديك سيلينج برايس مش هتعرف تحسب سيلز ريفينيو، فبالتالي مش هتعرف تحسب كونتريبيوشن مارجن ولا هتعرف تحسب نت انكم وهكذا. فالخانه العمود هيبقى فاضي، لو حطيته هتحط فاضي اصلا، مش هتعرف تحط فيه غير الكوست وبس كده، فمالوش لازمه بالنسبه لنا. هنا نكتب الايتم اللي هو كنا بنعمل انكم ستيتمنت. اول حاجه سيلز ريفينيو ماينس التوتال فاريبل كوست. التوتال فاريبل كوست بنقسمها لفاريبل كوكس اللي هي فاريبل مانيفاكتشرنج، فاريبل اوبريتنج. فاريبل اوبريتنج كده كده هنسيبها فاضيه، احنا مش معانا سيلينج وادمنستريتيف، مش معانا اي تفاصيل دي. ده كان بيساوي الكونتريبيوشن مارجن ماينس توتال فيكسد كوست، متقسمة لفيكسد ام او اتش، عايز تقول فيكسد مانيفاكتشر مفيش مشكلة، فيكسد كوكس مفيش مشكلة، وفيكسد اوبريتنج او فيكسد سيلينج ادمنستريتيف. دي كده عملنا الانكم ستيتمنت، هيساوي النت انكم. بحاول احل بخطوات عشان افكرك، يعني كنا بنعمل ريكاب وفي نفس الوقت بنحل افكار امتحانات. دي كده افكار امتحانات على فكرة. هنا كنا بنحط اليونت اللي هي البير يونت، وهنا نحط التوتال سيلز ريفينيو، هنحط عند البير يونت، عنده هنحط السيلينج برايس الأقلي عنده بتاع السبيشال اوردر، بتاع السبيشال اوردر 1120 بير يونت، فده كده يبقى ب1120. وبعدين الفاريبل كوكس حسبناها اللي هي فاريبل مانيفاكتشرنج ب980. طب هل في حاجة لفاريبل اوبريتنج؟ مش معايا، خلاص سيبها فاضية عادي. وبعدين هنجيب التوتال، تبقى 1120 تايمز 100، هتبقى حط 11230. طب 980 هتبقى اضربها في 100 هتطلع 98,000. حطها بين براكتس عشان هي كوست، لو نسيت البراكتس عادي يعني مش هنقصك عليها، كده كده عارف انها ماينس، كاتب ماينس حتى، فمش مشكلة. contribution margin يبقى 14,000. نسيب بقى نسيب الفيكسد كوست فاضية، كده كده مش هنجيب برينت ليه، هنسيبها فاضية ونكتب هنا 14,000. لا ليه؟ لأن قالك في سبيشال تول، دي نيو فيكسد كوست، فالايكويبمنت أو التول أو أيا كان الحاجة دي السبيشال تول أيا كانت، دي فيكسد كوست هتضاف، فيبقى نضيفها هنا. هي حاجة تول زي الايكويبمنت زي ماشين، عارف انت الحاجات دي، فدي هتتحط في المانيفاكتشرنج، كده مش هحطها في الاوبريتنج، ما هياش حاجة تبع الاوبريتنج والسيلينج ادمنستريتيف والحاجات دي، لا. فهنا نحط ال 4000 يطلع ب 10000. افرض انت احتست في الامتحان وخلاص مش عارف دي فيكسد مانيفاكتشرنج ولا فيكسد اوبريتنج، خلاص اكتب ماينس توتال فيكسد كوست وحط عندها ال 4000 وخلاص على كده. ممكن تكتب جنبها من براكت سبيشال تول مثلا، خلاص. فاهم قصدي لو احتست؟ بس كده كده افكار بتبقى واضحه الى حد ما باذن الله يعني ومتكرره، وخلاص احنا عرفنا ان التول دي فيكسد مانيفاكتشر. بس انا بقولك عشان ما تضيعش وقت في حاجه تافهه في الامتحان يعني. طلع بوزيتيف، اكسبت ولا ريجكت السبيشال اوردر؟ اكسبت على طول، بمنتهى البساطه. ليه اكسبت؟ هتبقى السبيشال اوردر بيقول لك في حاله الافكت نت انكم وود بي، لو قبلنا السبيشال اوردر، هو قال لك اصلا حاله السبيشال اوردر كومبليتد، هو ما قالكش اكسبت ولا ريجكت، ما قالكش خد قرار اكسبت ولا ريجكت، هو بيقول لك لو عملنا سبيشال اوردر ايه اللي هيحصل. طلع بوزيتيف 10000، معناه ان النت انكم هيزيد ب 10000، يبقى increase in الانكم باي 10000، هتبقى ايه؟ شفت سهله ازاي؟ دي افكار امتحان، يا رب عقبالنا. السؤال ده من الاسئله اللذيذه المحنكه، شبه أوي السؤال اللي قبله بس بيختلف تاتش زيادة، فاسمح لي بعد إذنك يعني أخد دي كده عشان تعرفوا لو وقت بتلاقوا أرقام متكررة، عشان أنا بعمل الحركة دي كتير، اللي هو بدل ما أقعد أعيد كل حاجة، أكيد ما بعيدش كل حاجة من الصفر عشان تبقى عارف. في حاجات بعملها بال AI، في حاجات باخدها كوبي بيست وأعدل عليها وهكذا. وللأسف هو واحد مع الكم ده ما شاء الله مبيبقاش في وقت إنه يراجع على الPDF وكده، عشان كده المهم إنك تبقى فاهم مش مبصمج أرقام PDF وخلاص. إن شاء الله يعني مش هيبقى فيه غلطات يعني الحاجة تبقى حاجة بسيطة. بيقول لي يا كومباني، نفس اسم الكومباني تقريبا، ما علينا، تشرفنا.
مليون يونتس، بتنتج 1 مليون يونتس عند ليفل البرودكشن ده. مديني الكوست، الدايركت ماتيريال دي ام، والدايركت ليبل فاريبل ام او اتش، وننور في فاريبل سيلينج نورت. مديني توتال فيكسد كوست. The company has received a special order for 3000 بكام؟ بالبرايس $15 per unit، وعندها اكسس كاباسيتي. تمام، اللي هو تمام نعرف نعمل سبيشال اوردر. المهم the order would require using a special mold، عاملة زي سبيشال تول. وقفت تنحت قدام الكلمة، اعتبرها سبيشال تول عادي خالص. تكلفتها كام؟ 2000. no effect on variable manufacturing. خلاص نبدأ نحل. اصبر، بيقول لك variable selling cost will be reduced by 1/3 for the special order. what is the effect on net operating income؟ ايه اللي هيحصل net operating income؟ نبدأ واحدة واحدة، تاتا تاتا. هنجيب البير يونت ونشوف أي تعديلات هتحصل عليها هنعدلها. لما تجيب بير يونت كأنك بتجيب without special order بير يونت، وبعدين تشوف تعمل التعديلات بتاعة السبيشال اوردر. هيزود لك variable cost، هيقلل لك variable cost، هيزود لك fixed cost، وهكذا. فنجمع أول حاجة في variable manufacturing. نجيب ال variable manufacturing بير يونت. والله ليك مطلق الحرية، عايز توضح له ان انت فاهم ان دايركت ماتيريال دايركت ليبل فاريبل اتش، وتقول دي ام بلس دي ال بلس فاريبل ام او اتش، عشان بحيث لو لخبطت في ارقام يبقى انت كاتب ايه كنوع من انواع الزيادة في الستبس. تمام. عايز تكتب على طول الارقام وتجمع برضه تمام. انا اكتب لك عشان تبقى عارف احنا خدنا ايه في الفاريبل مانيفاكتشر. هتساوي دايركت ماتيريال. اول حاجة كان مديالي دايركت ماتيريال ب 5.6 بلس الدايركت ليبر كان مديني 5 بلس الفاريبل مانيفاكتشرنج 1.4. اجيب مجموعهم equal 12 per unit. وبعدين اجيب ال variable selling administrative. خد بالك مديك في السؤال variable selling administrative، مديك total fixed cost. ال variable selling administrative احنا قلنا بهتم ب variable per unit، مديلك $6 per unit، كتر خيره. ال variable selling $6. بس دي من غير السبيشال اوردر، لسه ما شفناش التعديل اللي هيحصل بسبب السبيشال اوردر. طب بعد السبيشال اوردر يعني ايه اللي هيحصل؟ قال لك خد بالك السبيشال اوردر مش هيأثر لي على الفاريبل مانيفاكتشرنج، بس هيسبب لي ان الفاريبل سيلينج فاريبل سيلينج هتقل بمقدار التولت will be reduced by 1/3. المهم تعرف تفك الكلام النظري اللي مكتوب ده. يعني ايه هتقل by 1/3؟ هو 1/3 اللي هو ايه؟ 1 over 3. فانت تشوف 1 over 3 دي من الفاريبل سيلينج بكام وتقللها من الفاريبل سيلينج. يبقى السبيشال اوردر فاريبل سيلينج هتساوي، هتجيب ال 6 عايز تقللها ب 1/3 تبقى ماينس 1 over 3 اللي هو التلت، هتقللها بمقدار التلت. يعني تلت الستة كام؟ يبقى تلت في 6 هتبقى 6 ماينس، مش هتخليها التلت، لا انت هتقللها بمقدار التلت، فانت تمشيها ستيبس عادي. 6 ماينس 1 over 3 تايمز 6. طبعا في 100 طريقة تعمل بيها الموضوع ده، يعني الموضوع ماثيماتكس براحتك بقى. هتساوي 6 ماينس 2 equal 4. يبقى الفاريبل سيلينج اللي هتستخدمها لما تيجي تعمل السبيشال اوردر هتبقى ال 4 مش 6. نيجي نعمل جدول السبيشال اوردر. بيقول لي يونتس كام؟ نمبر فينس 3000 يونتس، والبرايس 15 بير يونت. ماشي، يبقى انا كده اكتب 3000 يونتس عشان تبقى قدامي عشان نعرف احسب التوتال. سيلز ريفينيو برايس قلنا 15 بير يونت، انا كنت قربت انسى انا. طب الفاريبل كوكس بالمره، هي فاريبل مانيفاكتشرنج. فين الفاريبل مانيفاكتشرنج؟ هي 12. عايز تسميهم زي بعض بحيث ما تتلخبطش، خلاص ممكن تكتب هنا نفس الاسم فاريبل مانيفاكتشرنج عادي خالص. دي كده هتبقى 12. طب الفاريبل اوبريتنج او فاريبل سيلينج تحط مين فيهم؟ نحط الفور. تاخد بالك هنستخدم الفور اللي هي بتاعت السبيشال اوردر بقى، اللي هو بعد تأثير السبيشال اوردر. أنا ممكن اعدلها لك عشان تبقى عارف ان احنا ممكن نستخدم الاتنين عادي. دي كده variable manufacturer variable selling، انت حر براحتك. جبت التوتال، اقول السيلز ريفينيو ماينس الفاريبل كوست كلها تطلع بنيجاتيف 3000. في حاجة كنا ننساها، افضل بدل ما تعملها على طول هنا تكتب كله فوق. حتة السبيشال مود ما كتبناهاش فوق، وعادي ما كتبتهاش فوق مش مشكلة انت، بس المهم تحطها في الفيكس كوست. بس انا بحب يبقى كله فاهم قدام عيني كده بحيث اعوض على طول في الجدول. انت حر يعني براحتك. السبيشال مود اللي هي نيو فيكسد كوست ب 2000 هنكلفها، ففي نيو فيكسد كوست equal 2000
هنحط عند الفيكسد مانيفاكتشرين اوفر هيد. احنا قلنا خلاص ان دي مانيفاكتشر، سبيشال تول، سبيشال مولد، equipment، دي بتبقى مانيفاكتشرين. وعلى حسب برضو يعني، مش قاعدة ان اي حاجة يديها بتبقى مانيفاكتشر، بس على حسب. المهم دي كده 2000. اعتبر كلمة مولد انها تول عادي. يبقى نيجاتيف 3 ونيجاتيف 2. خد بالك بقى، راعي الاشارة أوي. بدك تكتب على الكالكوليتر اعمل نيجاتيف 3 نيجاتيف 2000، تطلع معاك نيجاتيف 5000. ده كده النت انكم بتاع السبيشال اوردر. طالما طلعت بالنيجاتيف يبقى ده هيقلل لي النت انكم بمقدار 5000. يبقى تختار اللي هو decrease by 5000. يبقى زيادة هنا في السؤال عن السؤال اللي قبله ان في variable selling ولعبنا فيها وقللناها بمقدار 1 third. شفناها بعد ما قلنا 1 third. في ناس ممكن تعمل ايه، تحسب 1 third ده الاول، هتلاقيه باتنين. فتقوم قايله ايه variable selling في حالة سبيشال اوردر 6 minus 2 هتلاقي 4. يعني تعملها على خطوتين بدل سطر واحد، انت حر. تعالى نحل السؤال ده ونختم بيه السبيشال اوردر، وبعدين نحل امتحانين بتوع تخلفات السنة اللي فاتت، وبعدين نراجع سريعا كده. هجري معاك بسرعة كده على التارجت كوست والمارك اب، فكرك كام تتكلم عليه وبس كده. ارجع بعد الشرح لو محتاج تفاصيل. بيقول لي a jeweler is considering a special order for 100 handcrafted gold bracelets. The normal selling price بتاعها 1400. هنا ماشي، بيقول لك في direct material direct labor بلا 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 بلا. مديني manufacturing او حلوة manufacturing overhead، مديك جزء variable منه. وconsumer of special order would like special كذا كذا، يحتاج حاجات معينة. فالحاجات المميزة اللي محتاجها دي زي ما قلت لك special order بيبقى في حاجات مميزة. This would require additional material. ده هيحتاج يكلفك ماتيريال إضافية. بكام؟ ب $28 per bracelet، كأنها بير يونت. وبرضه هنحتاج سبيشال تول تكلفتها 4000. حتة سبيشال تول دي من الحاجات اللي بتتكرر. ومش هيبقى فيه that would have، بيقول لك ما كانتش تبقى موجودة لو ما كناش عملنا سبيشال اوردر. احنا مش محتاجينها غير في سبيشال اوردر. فدي نيو فيكس كوست خاصة بالسبيشال اوردر زي الأسئلة اللي هنعملها في الأول. The order would use the company's idle capacity calculate the operating income أو loss for the special order only. طلب السبيشال اوردر وبس. خير وبركة. السبيشال اوردر برايس مديك البرايس بتاع السبيشال اوردر، ومديك في الأول خالص اليونت. بص ملخبطك، حطيت لك ايه اليونتس بتاعت السبيشال اوردر، حطيت لك جنبها البرايس العادي مش بتاع السبيشال اوردر. فده البرايس بتاع السبيشال اوردر ودي اليونتس بتاع السبيشال اوردر، بس حطيت لك فين الفرق بينهم. نفك اللغز ده كله واحدة واحدة. أول حاجة نحسب الفاريبل كوست بيرين. احنا مش محتاجين غير سبيشال اوردر، فما تهمنيش الفيكسد كوست دلوقتي، فأنا مركز على الفاريبل كوست. الفاريبل مانيفاكتشرنج بير يونت هتساوي الفاريبل التي ام دايركت ماتيريال بلس دي ال دايركت ليبر، دول اللي موجودين، بلس فاريبل ام اتش. في فاريبل ام اتش اللي هي 32 جزء فاريبل بس، هو ده اللي هيهمني، بلس فاريبل ام اتش. ده كده اللي هو قبل اي سبيشال اوردر ولا اي حاجه. بشوف الكوست بير يونت كان بكام، بعدين اشوف التعديلات. وهنا مش مدينا سيلينج ادمنستريتيف، خلاص خير وبركه. فالدي ام كام دايركت ماتيريال اعوض 572 بلس. بحاول ايه اكتب معاك خطوه بخطوه اللي هو بنراجع في نفس الوقت. بلس 32 تطلع ب 752. ده كده variable manufacturing period. قال لي في تغيير هيحصل عليها. ايه التغيير ده يا ترى؟ بيقول لك ده يحتاج additional material costing 28 دولار per unit او per bracelet ايا كان. فاحنا محتاجين نزود ال 28، هتزودها على ال variable manufacturing per unit. بدل ما كانت 752 هتزودها 28. فالسبيشال اوردر variable manufacturing cost الخاصة بالسبيشال اوردر هتزود عليها additional material per unit اللي قالك عليها. هتبقى 752 بلس ال 28. معلش دي 500، انا كتبتها كالكوليتر على اساس انها 300 دي، فزود ده 200. انا كنت كاتبها كالكوليتر 300. كويس انا خدت بالي. ده كده يبقى 900، ودي كذلك 900، ودي 900. مش كتبتها كالكوليتر، دي اخرة التسارع كالكوليتر. المهم بس كده قالك لا في سبيشال تول. خلاص ماشي، نكتب نيو فيكس كوست اللي هي سبيشال تول. كان قايل لي بتساوي 4000. عملت جدول سبيشال اوردر. عايز اوضح لك حاجه، افرض مفيش سيلينج ادمنستريتيف زي السؤال ده، مش لازم تكتب حته سيلينج ادمنستريتيف، بس انا بكتبها عشان ايه، تبقى ماشي على اسطمبه معينه فتبقى فاكر انت محتاج ايه. هو ده الغرض بس، فاهم؟ عشان ما
كتبتوش، احنا كنا محتاج ساين كونسرفتيف ولا لا. فمن كتر ما اتعودت على كتابتها انت عارف ان احنا بنحتاجها. الفاريبل لو موجوده هنستخدمها. الفاريبل ساين كونسرفتيف. شوف اليونتس بتاعت السبيشال اوردر 100 يونتس. البرايس بتاع السبيشال اوردر كان في اخر الدنيا تحت 1120. ما احط هنا 1120. مش عارف صوته واضح ولا لا عشان في دور جاي لي الحمد لله. فان شاء الله يكون واضح. بعدين احط variable manufacturing per unit. variable manufacturing per unit اللي هي 980. مفيش variable selling per unit في السؤال ده. خير وبركة. اجيب التوتال. عايز تسيبها فاضية، عايز تكتب زيرو والله براحتك. حط زيرو هنا، تسيبها فاضية انت حر تمام. مش عايز تكتبها اصلا برضو براحتك يعني عادي. كده نيجاتيف تبقى 14000. حط السبيشال تول في الفيكسد ام او اتش اللي هي فيكسد مانيفاكتشر. كان ب 4000. هنا النت انكم ب 10000. 10 10 10 مش 1000. يبقى تأكسبت ولا تريجكت سبيشال اوردر؟ لا هو بيقول لك اصلا في حالة انك اكسبت سبيشال اوردر calculate the net income for the special order only. بس خلاص مش طالب حتى تعمل له accept ولا reject. ممكن نقول هو هيسألك على الديسيجن. لو سألك على الديسيجن بكتب لك بقى بخط اللي هو الباوربوينت ولا الوورد ولا ايا كان عشان الخط هيبقى معفن اوي. لو سألك على الديسيجن تقول له accept لانه يزود النت انكم. النت انكم increases by 10000. طب تعال نشوف سؤال من امتحان السنة اللي فاتت. نفس يعتبر شكل الأسئلة اللي احنا علينا مش فاهم. يا رب يا رب يجي لنا كده برضه. مديني variable manufacturing. الله مديني manufacturing variable manufacturing جاهزة. ده مدلعنا. فإننا نقول ال variable manufacturing. ده كده سؤال من امتحان السنة اللي فاتت. وده السؤال الوحيد اللي جه عشان تعرفه من امتحان السنة اللي فاتت. فإن شاء الله برضه احنا يجيلنا يا رب يجيلنا نفس الحاجة. بس لازم تعمل احتياطك برضه تبقى مذاكر التارجت كوست. ممكن يحب يغير المرة دي. في تغييرات كتير حصلت وامتحان مدته زادت. شكل الامتحان اتغير وهكذا. ب 45. لما اكتبها بس عشان تبقى قدام عيني. بيقول لي variable selling administrative أو variable selling ب 10. ف variable selling ب 10. السر كله في انك تعرف هو طالب ايه بالظبط. وانك تعرف تفك الريكويرمنت. اقصد تعرف الريكويرمنت اللي هو طالبه وتعرف تفك الجيفن. تعرف تفك الجيفن اللي هو مديولك. ماشي. وبعدين بيقول لي في توتال فيكسد كوست بكذا. وبعدين ما تهمنيش، يهمني بقى اي فيكسد كوست جديده او اي افويدبل نيو الحاجات دي. سبيشال اوردر از ريسيفد 1000 يونتس. ده يونتس بتاعت السبيشال اوردر والبرايس بتاعها 80. وفاريبل سيلينج كوست will increase to $15 per unit. هي كانت ب 10 هتزيد تبقى ب 15. the customer would require a special tool. واحدة واحدة عشان ما انتوش. نقول ايه دلوقتي السبيشال اوردر. الفاريبل سيلينج كان ب 15. قال لك will increase to كذا. لو كان قال لك will increase by يبقى تزودها بمقدار الانكريز اللي بعد باي. يعني زادت بكذا فانت هتزود الزيادة. كان هو اديك على طول هتبقى بايه. قال لك 2 يعني خلاص الرقم اللي بعده ده اللي هي بقت عليه ب 15. فانت هتكتب 15 وخلاص. كتر خيره وريحك. وبعدين في سبيشال تول ب 10000. هل في اي اشياء اخرى حصلت في السبيشال اوردر؟ يقول لك ما كناش نستخدمها لولا السبيشال اوردر. ولو قابلنا السبيشال اوردر البروفيت هيزيد بقد ايه. نعطيها واحده دبليكيت. النمبر ريفرنس بتاعت السبيشال اوردر كانت بيقول لك سبيشال اوردر بس is received for 1000 units او البرايس بتاعها 80. فدي كده 1000 ودي كده 80. sales revenue اللي هي البلون بتاعتها تبقى 80. variable manufacturing per unit مكانش فيها أي تغييرات حصلت. هي 45 زي ما هي. variable selling بعد السبيشال اوردر بقت ب 15. أجيب التوتال أضرب في النمبر اوف units. 80 في 1000 80,000. 45,000. طبعا المفروض تعمل على كالكوليتر بس يعني. كده كده مش مستاهل. 15,000. الغلطة التافهة اللي مستنيك بسبب إنك مستخدمش كالكوليتر. طلعت ب 20,000. ده كده الكونتريبيوشن مارجن. هنشيل الفيكسد ام او اتش اللي هي السبيشال تول.
ب 10000. اللي ما كانش قال لي فيه سبيشال تول ولا اي بتنجان، فكنا خلاص ما حطيناش هنا في فيكس كوست حاجه. يبقى النت انكم هيسيب ب 10000. هما ليه بيحبوا رقم 10000؟ مش عارف بصراحه. فتبقى ايه؟ معليش بقى، اديني الديسيجن بتاعك، ما يهموش رايك. يا وجع التجاهل. السؤال ده شبه اللي احنا حليناه برضه من شويه، اللي هو في ان ال variable manufacturing اللي هي variable selling at end one third، نفسه تقريبا بس بارقام مختلفه. ونفس ارقام السنه كام؟ اظن ارقام مختلفه. يب، ارقام مختلفه. يتم التضحية بالحل مرة أخرى، بدل ما أقولك أسيب لك إجابته في PDF. بس أنا كده كده قاعد أحله، فاحتياطي برضه عشان لو في فكرة مختلفة أقرأه معاك. at this level of production بيقول لي إن normal production بكذا، وعند الليفل ده direct material used 5.6، indirect labor 5، variable MOH، variable manufacturing overhead 1.4، في variable selling الله ب 3. التوتال فيكسد كوست ب 10000، بيقول لي سبيشال اوردر 3000 units عند برايس 20، وعندها اكسس كاباسيتي يعني تقدر تنتج السبيشال اوردر. the order would require يحتاج سبيشال مولد تكلفتها 5000، ومفيش تأثير على الفاريبل manufacturing. variable selling at L بريديوس will be reduced by one third، نفس one third نفس التلت. تعالى نعدل كده على السؤال القديم. الله ايه جامد ده، variable manufacturing زي ما هي، مش محتاجين نعدل. تمام، بس نعدل على السيلينج. عدل على السيلينج، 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 عدل على السيلينج. السبيشال طول المرة دي بكام؟ او سبيشال مولد 5000. ماشي. الفاريبل manufacturing نفس الستبس عملناها كتير قبل كده. variable selling كان قايل لنا انها المرة دي ب 3 دولار في اليونت، خلاص نعطيها واحدة 3. طب السبيشال اوردر variable selling تبقى 3، عايز اشيل منها سيرت، قلت ب 1 سيرت، فانا قللها بمقدار التلت، فيبقى التلت في التلاتة، عشان اشوف تلت التلاتة كام. عارف انت تلت التلاتة كام؟ عشان ثانوية عامة بقى وجو ده. المهم، فهتبقى 3 minus 1 equal to، وهنا المولد او السبيشال مولد سبيشال تول سبيشال وات ايفر ب 5000. نبدأ نعوض. الفاريبل مانيفاكتشرنج ب 12. الفاريبل سيلينج الجديدة بتاعت السبيشال اوردر ب 2، دي كده تبقى 60000. 20 times 3000 units، وهنا 12 times 3000 units تطلع ب 36000، 36000. وهنا تطلع ب 6000، دي كده ب 18000 contribution margin. حط عند الفيكسد manufacturing overhead في فيكسد اشتريناها اللي هي سبيشال مود 5000. وهتحفظ ارقام يعني، ما بصمجش السؤال بارقام، افهم فكرته بس ما بصمجوش بنفس الارقام. دي كده تبقى 13000، بوزيتيف 13000، معناه ان النت انكم هيزيد بمقدار 13000. يبقى لو قبلنا السبيشال اوردر يبقى في انكريز باي 13000. الله، بس كده. يتم بقى كرواتة جزئية التارجت كوست. عدينا 38 دقيقة، حلو. حاول اخلص قبل ساعة الا ربع. بص، ابدأ بحتة الماركب الاول. الماركب كان ليه كذا قانون، مجرد ما تعرف القانون خلاص كده. كنت بتحتاج تحسب كذا حاجة في الماركب، جزئية الماركب عشان تجيب ماركب برسنتج. لما يطلب منك الماركب برسنتج بتبص هو قايل لك الكوست هتبقى ايه، هو الكوست بيس، هل هي توتال كوست كلها، ولا هي توتال فاريبل كوست، ولا توتال فاريبل سيلينج ادمنستريتيف، ولا سيلينج ادمنستريتيف كلها، ولا ايه بالظبط، ولا فاريبل مانيفاكتشرنج بس، ولا توتال فيكسد كوست، ولا الى اخره. فانت الكوست بيز اللي بتقسم عليه ده بيكون على حسب، يقول لك انهي تكلفة، هيديك مجموعة كوست وتشوف انت تقسم على ايه منهم. طب المارك اب اصلا بتحسبه ازاي؟ ما انت بتجيب المارك اب برسنتج عن طريق تقسم مارك اب على كوست بيس. مارك اب على كوست بيس تشوف نسبته قد ايه، تضرب في 100 عشان تحوله برسنتج. مارك اب بتفكه بيبقى سيلز ماينس كوست، يعني قانون الناتج النهائي هيبقى سيلز ماينس كوست على الكوست في 100. الكوست دي ايه بتختلف، السيلز هيبقى سيلز واحده في السؤال كله غالبا، بيديك سيلز واحده. هتجيب اللي هي التوتال كوست مع تارجت بروفيت اللي عايزين نحققه، هي تارجت كوست بلس تارجت بروفيت هيديك التارجت سيلز. يعني السيلز هتساوي ايه؟ بروفيت بلس كوست، اللي هي كلها بقى عشان توصل للتارجت سيلز. وبعدين اول ما توصل للتارجت سيلز هتقول سيلز ماينس كوست على الكوست، سيلز ماينس كوست على الكوست. في مره يقول لك خد الدايركت ماتيريال والدايركت ليبر، يبقى السيلز ماينس الكوست اللي هي دايركت ماتيريال ودايركت ليبر على الدايركت ماتيريال ودايركت ليبر، وهكذا. تضرب في 100 في كل مره يديك المارك اب برسنتج. ده كان باختصار حته المارك اب برسنتج اللي هي حته جزئيه البرايسنج. طب جزئيه الكوستنج، جزئيه الكوستنج انت كنت مقارن بين التارجت كوست والتوتال كوست،
والله لو طلع البرودكت ده، لما تيجي تعمل تخطيط لبرودكت وكده، فانت بتشوف التارجت كوست والتوتال كوست بتاعته وتقارن. لو التارجت كوست اللي انت عايز تحققها اقل من التوتال كوست، يعني التوتال كوست الواقعيه طلعت اكتر من اللي انت عامل حسابك عليها، يبقى دونت ريليس البرودكت. اوعى تعمل البرودكت ده، سيبه خالص. ليه؟ لان التوتال كوست الفعليه، التكلفه الحقيقيه طلعت اكتر من اللي انت عامل حسابك عليها التارجت اللي انت متارجتها. لما التكلفه تتكلف تكلفه اكتر من انت متارجتها، دي حاجه وحشه، فدونت ريليس. طب لو العكس، لو اتكلفت تكلفة، لو التكلفة التوتال كوست طلعت أقل من إن أنت كنت بتارجتها، يعني أنت بتارجتها كنت أكبر بس اتكلفت بالفعل تكلفة أقل، يبقى ريليس برودكت. ده كده كانت الفكرة، وكان عندنا تو برسبكتيف، في جزئين من برسبكتيف التارجت كوست ومن برسبكتيف التارجت بروفيت. للأسف أنا مش هعرف أشرحها دلوقتي، فكرتك بس كانت بتتكلم على إيه. هيديك كيس وأنت تشوف بقى تحسب القانون وكده. فعندك فيديو الشرح اللي ترجع له لو في وقت براحتك. ذاكر من الماتيريال، ذاكر من PDF اللي انا سايبهولك. هتلاقي سيب لك PDF في شابتر 5 كده كده في الشرح. ممكن ابقى اسيب لك كام فكره تارجت كوست في PDF ريفيجن، هشوف كده ان شاء الله. فبراحتك حاول تتصرف نفسك يعني، ما تطنشهاش، بس انا مش عارف اعيد وازيد فيها دلوقتي لان مفيش وقت، وكل ده لسه ما رجعناش على شابتر 2. فانا يهمني ارجع على شابتر 2 دلوقتي ان شاء الله. انت كده باقي لك ايه؟ تحل شويه على المارك اب والتارجت كوست، خلاص على كده وانا حليت معاك كتير ما شاء الله على سبيشال اوردر. بس كده ان شاء الله كنت استفدت، فيديو خفيف كده على شابتر 5، وانت تكمل الباقي بقى. وبس كده معاك شابتر 5 اللي هو بارت 2 بقى. ممكن لو عايز تكمل بقى شوف اللي هو بارت 2، ما تشوفش بارت 1 بتاع سبيشال اوردر، ابدأ على طول بارت 2. ممكن تعمله على اكس 2 بقى، انت حر يعني، اتصرف براحتك. وبس كده ان شاء الله كنت استفدت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.